24 من أوت، يوم تلقت فيه قناة المتوسط خبر وفاة واحد من خيرة أبنائها. سنة مرت على وفاة المصور التلفزي نزار الحرابي، لكن نبض عطائه بقي حيا في قلوب زملائه ورؤسائه في العمل. المتوسط اختارت أن تكرم ابنها في الذكرى الأولى لوفاته، فتحولت إلى حيث يرقد في مثواه الأخير، والتقت بعائلته في مقر سكنها بجزيرة جربة. لعل الصورة أبلغ من أي كلام قد يقال لوصف شعور أم فقدت فلذة كبدها. الصدمة بادية على محياها، وكأنها تلقت خبر وفاة نزار للتو. كل شيء بس، كل شيء وقف على نزار. نزار ما نسيناش نهار، كل شيء هو، كل شيء هو في الدار، خوته. ما نعمل حاجة ما نشاوروا نزار، كل شيء نزار. الله يرحم ولادي وكهو. شنو باش نحكي عليه نزار؟ نزار خسرناه، العيلة كل خسرته، خسرته بنية العيلة، خوته كان واقف عليه، كل شيء على كل شيء هو معناها. شنو نقول لك بنيتي؟ ما عادش باش تخرج الكلمة. أي حاجة فيها نفكر فيها نزار، أي حاجة في الدار، خوته يشاوروه كل شيء على كل شيء، قرايته الصغار، هذا خوته الصغار كله هو لله بها، هو لله باباه وامه. ولادي حق تعبنا عليه بالحق، قريناه وصلناه وفرحنا به، والحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. كيف كانت علاقتك بنزار؟ كي أخته يحكي لي معناها على كل شيء، كي هو خويا هو يحكي لي على كل شيء ونحكي له على كل شيء. كل شيء تبدل، كل شيء، الفرحة، أي حاجة، أي حاجة في الدار ما عادش، حتى خوته كل شيء حبس، حتى خوته تبدلوا بطبيعتهم، كل شيء تبدل في الدار. حتى اللي باش يقرا يقول لك نزار، اللي باش يمشي، حتى باش يمشي يعمل حاجة معناها في المستقبل ولا حاجة يقول لك أنا خسرنا نزار. الحمد لله يا رب. نزار رحل جسدا وبقيت روحه حية في قلوب أحبائه. هكذا تحدث صديق مقرب له لتعود به الذاكرة إلى الساعة الأخيرة من حياة صديقه. أنا صديق نزار الحرابي كي خويا، قبل اللي توفى بالنهار بعد كل شيء جاني هنا للجراج وكل شيء، طرش عندهم خدمة باش يخدمها، قال لي نذير عندي الكريب هذه طرش فيها مخبيشات وكذا، انا نحب نرجعها كل شيء، نحب نبدل كهرباء واحدة اخرى. قلت لي شبيك تحس روحك زي تعب وشبيك زي هيك stressé شوي تعب شبيك؟ قال لي خويا راني نخدم راني الصباح ونسهر في الليل، انا نخدم في المونتاج نبعث لهم فيها كل شيء. والنهار اللي قبل اللي توفى بنهار وكل شيء جاني الجراج اللي هنا كل شيء العشية، ترش عندهم خبيشات رجلتهم له كل شيء، وترش عنده فهم خدمة واحد كل شيء. قال لي اني ماشي تو الجربه وكل شيء، فهمت، ومن جربه باش نتعدى للتطاوين، وفي الليل بعدك عندي ترش من خدمة وكل شيء باش نسجلها وكذا وكذا. والصباح معناها كي ديما ال rythme هذا يا خويا تعبت برشا، نسوق وحدي، نخدم وحدي، معناها كل شيء وحدي كل شيء. ما غدوه توفى الله يرحمه. فمن تظل ذكراه حية من بعده، ومن بقي اسمه يتردد وصوره ومواقفه تسترجع في ذاكرة كل من عرفه أو تعامل معه، يبقى خالدا في القلوب. رحمك الله يا نزار وأسكنك فراديس جنته.